السلام عليكم، مرحبا بكم على اول فيديو في قناتي، وشكرا لكم كاملين على رسائل التشجيع اللي كنتلقاهم في الانستغرام. نتمنى يا ربي نكون عند حسن ظنكم. اليوم غادي نشارك معكم روتيني كيفاش كننظف آلة الغسيل باش ما كديرش رائحة كريهة، وغادي نشارك معكم ايضا طريقتي كيفاش غادي ننظم هاد غرفة الغسيل، لان كما كتشوفوا عندي متواجدة في الطواليت اعزكم الله. كنت خديت هاد الموبل باش نديرو فوق آلة الغسيل، ولكن صدق صغير بواحد 2 سنتيمتر، فما دخل لياش فوق آلة الغسيل، فدرتو فوق المرحاض كما كتشوفوا. وفوق آلة الغسيل لصقت هادوك لي ستيكرز اللي خديتهم من علي اكسبريس. فندوزو باش غادي نوريكم كيفاش غادي ننظم هاد الموبل. فالناس اللي متبعيني في انستغرام راهم ديجا شافوه وديجا عارفين بلي انني كيعجبني نستخدم السلات في التنظيم. فخديت كما كتشوفوا هاد السلات بويض دايرين بحال لي بواط، خديتهم من اكسيون، راهم كاينين حتى في ايكيا. هذه كما كتشوفوا نظمت فيها المعطرات اللي كنرشهم في البيت، ريحتهم روعه كيعجبوني بزاف. والثانيه درت فيها لي لانجات اللي كنستعمل في التنظيف، وايضا هاد لي لانجات ديال الغسيل اللي هما كيمتصوا الالوان وباش ما كيطلقوش في الكسوه. وهادوك لي باستين تاع جافيل اللي كنديرهم في المرحاض. وهاد لي بواط هادو خديتهم ايكيا، وحده درت فيها زيوت الاساس اللي كناخذهم اغومازون. كاين زيت القرنفل، الحامض، الليمون، النعناع، كاين جميع الزيوت الاساس عندهم كيعجبوني بزاف واصليين. والاخرى درت فيها الشموع. هاد الشموع وزيوت الاساس كنديرهم في واحد ديفيوزور تمايا في الطواليت، غادي نوريه لكم دابا. وغادي ندوز ننظم كلشي في الموبل كما غادي تشوفوا دابا. ندوزو دابا لتنظيف آلة الغسيل. انا كنستعمل الخل الابيض وبيكربونات الصودا. اذا شفتوا بلي ان آلة الغسيل صفرت لكم وكانت فيها رائحه كريهه، زيدوا الحامض. فكنحاول هكا نمسحها شويه من برا، وكنحيد القجر كنغسلو بوحدو، وكنحك لداخل مزيان. اذا كانت عندكم بلاصه هذاك القجر فيها ترسبات كثيره ديال الصابون، تقدروا تحكوها بفرشه الاسنان. فكنغسل مزيان هذيك البلاصه نتاع القجر وكنشفها، ومورها كندوز البلاصه مهمه اللي خصها دائما تنظف باستمرار، وهي هاد البلاصه لتحت. هنا الاغلبيه كيكونوا التقاشر اللي سرطاتهم الغساله وغيرها من مشوارات الى غير ذلك. كما كتشوفوا هنا انا خرج لي واحد المشوار كان تمايا. حاولوا ديروا هكا شي جفاف لتحت على حساب داك الماء اللي كيخرج. المهم هذوك الاشياء اللي كيكونوا تما هما اللي كيديروا رائحه كريهه، دونك حاولوا تنظفوها مزيان مزيان، ديروها بالخل. وايضا هاد الجلده هذه ركزوا عليها حتى هي مزيان، حتى هي كيكونوا فيها الحوايج لاصقين وكدير رائحه كريهه. حاولوا تغسلوا بين ديك الجلده مزيان وتحلوها. فكما كتشوفوا هاد 3 البلايص هما اللي كنركز عليهم مزيان، هما القجر وهذيك الجلده نتاع الباب
كنحكها مزيان الوسط، كنمسحها مزيان وكنشفها وهاديك البلاصة لتحت، ومن بعد كندوز كنغسل القجر وهاديك الحاجة اللي حيدتها من التحت، كنحكهم بشيتا د السنان، كنغسلهم مزيان، كنشللهم وكنشفهم وكنردهم لبلاصتهم كما كتشوفوا، كنرد كل حاجة بلاصتها. ودابا غادي ندوز للتنظيف الداخلي ديال الغسالة من بعد ما غسلتها من برا. في بلاصة الصابون كنرش بيكربونات الصودا وكنزيد عليهم الخل الابيض، كنخليهم يتفاعلوا مزيان، وكندير كذلك بيكربونات الصودا لداخل، كرشها لداخل، وكنريقلو على واحد البروغرام اللي هو نيطواياج طومبور. نورمالمون كيكون جميع الغسالات، هو كيعقم لانه كيغسل بدرجة حرارة 90 درجة وكياخد الوقت نتاع ساعة و10 دقائق. صراحة الا تبعتوا هذا الروتين غتبقى ديما الماشينه ديالكم بحال اللي جديده. دابا ماشينتي عندها قريب 5 سنوات ومازال كما كتشوفوا تقول جديده. دابا كنت غسلت هذا المنظم هذا اللي كنت ديجا وريته لكم في انستغرام، انا خديتهم من امازون. صراحه هما كاينين بارتو، غير انا خديتهم امازون على حساب ديك الحديده لانها جايه عاليه باش يكونوا طوال على الاطفال ديالي ما يوصلوهمش، وكنعمر فيها الصابون ولا دوسيسون ديالي. كنستعمل لا مارك داش اللي فيهم لينور، صراحه زوينه بزاف، ريحتهم كتحمق. كناخد سوا هاد الغوز سوا الازرق. وهنايا درت البالي فابور ديالي والاسبيراتور والنشاره حتى هي كنديرها هنايا، والشبكه اللي كندير فيها الملابس المتسخه، وكذلك الشبكه اللي كنهز فيها النشير، والطابيات. بالنسبه لي طابي عندي هاد الزروق، عندي وحدين كحل كل اسبوع كنبدل فيهم، كنصبن هاد الزروق وكنحط الكحل. غادي نشارككم روتين كيفاش كندير لهاد الشيء كامل. نتمنى الفيديو يكون عجبكم وما تنساوش تخليوا لي تعاليق ديالكم. مع السلامه.